التمرير من أسفل بالساعدين. الوقوف باتساع الصدر، الوقوف طول القدمان باتساع الصدر. ثاني الركبتين قليلا، وضع أحد الكفين على الآخر والإبهامين يشيران إلى الأمام. عند ملامسة الكرة للساعدين يتم فرد الجسم لأعلى ودفع الكرة للأمام. التمرير من أسفل بالساعدين. الوقوف وتكون القدمان باتساع الصدر. ثاني الركبتين قليلا، وضع أحد الكفين على الآخر والإبهامين يشيران إلى الأمام. عند ملامسة الكرة للساعدين يتم فرد الجسم لأعلى ودفع الكرة إلى الأمام.